السلام عليكم، كيفكم؟ اليوم جينا نعمل واحد الكيكه، ياك حبيبتي؟ شنو عملنا في الزليفه ديالنا؟ عملنا واحد البيضة ورشة الملح. شنو غنزيدو؟ غنزيدو نص كاس. 60 60 غرام. غرام د السكر. يلا نزيد 60 غرام السكر. يلا خلط. غنزيدو فانيلا. انت واحد sachet فانيلا، ياك؟ يلا حرك. غنزيدو الزيت، شحال عندنا؟ 75 ملم ديال الزيت. 75 غرام، انا كنعبر بالغرام. 75 غرام ديال الزيت. يلا. دابا نزيدو كاس الحليب. نص كاس. نص كاس. نص كاس ديال الحليب. يلا خلطوا حبيباتي. عندنا 100 غرام ديال نص ديال الطحين. عندنا 100 غرام طحين. يلا غنزيدو شوية شوية ونخلط. عندنا 7 غرام كاكاو. ديال الكاكاو. نغربلو، حطو. كيفاش كان؟ صافي عملت. خصهم هادو ما يطيحوش. الله كيفاش عملوا. يلا زيد خلط. يلا زيد. 8 8 غرام. غرام ديال خميرة الحلوى. 8 غرام، واخا paquet ديال خميرة الحلوى. ها مادموزيل. يلا خلط. دابا غنزيدو مغرفة ديال الخل. ها هي مغرفة ديال الخل. نخلطو ونخويوها في الطاوة ديالنا وندهنوها بالزبدة ومرشوشة بالطحين أو بورق الطبخ، ياك؟ نخويوها في الطاوة ديالنا. الطاوة دهناها ورشيناها بالطحين أو بورق الطبخ. ندخلوها الفران. ونتلاقاو يا حبايبي. باش نتلاقاو باش نعملو لها الكريمة ديالها، أوكي؟ طيب، طرطنا الكيكة، ياك؟ تقبناها. دابا باش غنسقيوها من نص كاس الحليب فيه واحد المغرفة صغيرة نسكافيه. غادي نسقيوها بها. هيدا نكبو هيدا تشرب لينا الكيكة باش ترطب لينا، يا ولا؟ شتيها؟ ياك جنات؟ هيدا باش نعملو الكريمة ديالها، باش نعملوها فوقها. هذا فاطمة. الكريمة شنو عندنا؟ فيها الحليب، نسيتو ديال الحليب. و50 غرام ديال فلان كراميل. واحد فلان فانيلا صغير، غير 2 غرام فهمتي؟ نخليوها على جنب، ياك؟ وغادي نزيدو الحليب ديالنا، ها هو اللي عملنا فيه نص لتر ديال الحليب، وغنزيدو فلان ياك كراميل، ها هو. ها إذا خوي هذاك فلان آخر، فلان فانيلا غير صغير هذاك 2 غرام آخر. باقي فيه. خوينا ياك عندنا النشا، عندنا 40 غرام ديال النشا. هاك خوي النشا. دابا غادي نخلطو كلشي. ويلي ويلي ويلي. غادي نخلطو، ياك؟ نخلطو هاد الشي كلشي تخلطناه مع الحليب، غنعملو فوق النار، ياك؟ غير يغلى ننزلوه من العافية ونزيدو له عندنا 100 غرام ديال الشوكولاط اسود، ونزيدوه ونحركو وحتى يذوب لنا الشوكولاط ونخويه في الكيكه، اوكي؟ هو الخليط ديالنا غلى لينا، دابا نخويوه فوق الكيكه. الكيكه ديالنا من بعد ما وجدات.